وفي جانب الأضحى ينظر الوجود في كل العصور والأزمان، رجل مستحيل. عسلامتكم، عسلامة الناس الكل، ان شاء الله تكونوا بالف خير. اول ما بدينا الليلة في طاولة رمضان بديت باش نعمل المقرونة، بديت بها هي، عملتها هذاك الببوش بالغلال البحر. نحطوها اول مرة يتغسل ومن بعد لك ينحط في المقلة، ينحط فوق الغاز وبعد لك يتغلى شوي باش ينحلوا هذوك الكعبات ينحلوا، ومن بعد ليك تشوفوا فيه بالمرحلة بالمرحلة، ومن بعد ليك نصفوا له الماء متاعها ونطيبوا بيه المقرونة. وبالطبيعة حتى هو ما يتلوحش، معناه هو فيه هو والله. خليتها تغلى هو سيء، ومن بعد لك عملت شوية فلفل وعملت شوية ثوم. وباش نخليهم يحمروا شوية، معناها يتبدل لون الثوم يحمر شوي، وهذاك شوية طماطم كعب باش تجي زعرة يسمى هي. عملتهاش بالطماطم المعجونة، كان بالكعب تجي هكاكا هي. هكا تشوفوا فيه هذاك الماء اللي غليتها فيه باش نصبه من بعد ليكا في المقلة، باش نصفيه ونصبه. هكا تشوفوا فيه صفيته، وهذاك الماء القوة فيه هذاك ينصب البنة الكل في الماء هذاك، يتصب في المقلة ويبقى طيب على نار واطية هكا بشوي. نزيدوها شوية معدنوس، المعدنوس يبننها ياسر، معناها المعدنوس يجي مع هذاك البابوش هذاك يجي معاه معناها. وزدنا صبيت منه يمكن الشطر صبيت والاخوري، من بعد ليك الاخر حليته ونحيت له الكعبة في الوسط، ولوحت بالطبيعة القشرة الفقانية، هي الكعبة صغيرة على الاخر. وهذا يزيد حوت حتى هو باش نعمله في الفور، فيسع ما يطيب، فيسع ما يحضر، معناها 15 دقيقة يبقى. هذا شريته حتى هو حاضر هكاكا، مانيش عاملتها في الدار ولا حاجة. وحطيت المقرونة باش قسمت المقرونة هذيك الأمك حورية زاد حتى هي حضرتها سيء. هذا باش نصب فيه نصب المقرونة سيء طابت، شفتوها زعرة تجي راهي ما تجيش حمراء حمراء، تجي هكاكا زعرة باش مع طعمة يبقى معناها كي تجي حمراء ما تجيش بنينة كيما هكا. وهذه طاولتنا حضرة سيء، هذيك المقرونة، هذيك اللمة كحورية، وبالطبيعة الشوربة. معرفش علاش الشوربة كاش ما تصورتش. ما وبالسلامة وشهية طيبة للناس الكل، وإن شاء الله نتقابلوا في فيديو آخر. وبالسلامة.